المشكلة اللي معانا دي خناقة كبيرة شكلها، في جاية لنا واحدة من قلب الخناقة أو من قلب الحدث، فخليكم معانا عشان نشوف ايه الخناقة اللي موجودة. بتقول أنا مش عارفة أقول مخطوبة ولا كنت مخطوبة. اوكي، هي لسه متأرجح الدنيا، مخطوبة ولا الخطوبة اتفسخت ولا ايه اللي حصل؟ اللي حصل باختصار ان انا كنت مع خطيبي وكنا راجعين بالليل وعاوزين نوصل البيت بدري. والزحمة كانت جامدة جدا. فدخل من طريق تاني وطلع الطريق ده ضلمة وطلع علينا 2 بلطجية يحاولوا يثبتونا. تمام. هو نزل يتصرف معاهم بس اتفاجئت انهم ماسكينه ومش عارف يعمل حاجة واحدة ومش عارف يعمل حاجة. واحد منهم جه ناحيتي وانا علشان تربية رياضية قدرت ادافع عن نفسي. اوكي. تربية رياضية ماشي. طيب وعملتي ايه بقى؟ وضربته. اوبا. ماشي وضربته. وقع على الارض ورحت ناحية خطيبي ضربت التاني. اوكي. وخدت المطوة منه ورميتها في رجله. تمام. ورميتي المطوة في رجله؟ ما شاء الله عليكي، بروسلي معانا يعني ولا ايه؟ جاكي شان. وبعدها جريت انا وخطيبي على العربية وركبنا. طيب الحمد لله. الموضوع كله كان مرعب. طبعا ده فيلم رعب. الموضوع كله كان مرعب جدا وانا كنت مرعوبة ومتوقعة بعد اللي حصل ده يبقى محتاجني او محتاج يتكلم معايا او يقول اي حاجة، لكن هو سكت تماما طول الطريق. ولما حاولت اتكلم معاه او اقول نقف نشتري حاجة مردش عليا. ماشي. روحت البيت وقلت يمكن من الخضة. تاني يوم لقيت اخوه جاي يقول عايز الشبكة. اوكي. تمام. ومفيش نصيب. حاولت اكلمه لقيته عامل لي حظر من كل حاجة حتى المكالمات مش بيرد عليها ولا بيرد على اي رقم. تمام. طيب ما يعني انتي علمتي عليه يعني، انتي ما اديتلوش فرصة. يعني او هو اتعامل مع الموضوع مثلا بطريقة اللي هو يعني فاهمة بتاعت السيد القديمة، اللي هو سابك انتي في العربية ونزل يتكلم مع الناس فافتكر ان هو ممكن يعرف يتكلم مع الناس. ما ينفعش طبعا، فمسكوه وثبتوه خلاص. فاضطريتي آسفة لما جالك الراجل التاني وقرب منك فاضطريتي تنزلي تضربي واحد، وبعد ما ضربتيه رحت رايحة ضربة التاني اللي كان ماسك خطيبك. فانتي دلوقتي عملتي اللي المفروض هو كان يعمله. فهو اكيد لما تروحوا تمام هيقولك لا خلاص، يعني انا من طريق وانتي من طريق، لان انتي علمتي عليه، انتي ما المفروض حاجة يعني دي بتاعته هو، الحتة دي المفروض هو يعني رجولته واخلاقه وتربيته والكلام ده كله كان المفروض هو اللي يدافع عنك مش انت اللي تدافعي عنه. يعني الدنيا اتعكست. الموضوع صعب جدا. ف... فهو انسحب بهدوء علشان ما يحرجش نفسه، لانه هو حس الحاجة اللي المفروض هو يعملها انت اللي عملتيها. فطبعا ده مش في صالحه خلاص ولا هيبقى في صالحك. انت بقى انا عايزة اقولك على حاجة مهمة جدا. انت بقى حاولي الشخص الجاي اللي انت هتختاريه يكون بقى يعني حد يكون ماتش معاكي مظبوط، يعني اللي هو هنقف نتخانق سوا، هنجري هنرجع احنا الاتنين سوا. بلاش انت تقفي تتخانقي وهو يجري، او هو ما يعرفش يتخانق وانت اللي تقفي تثبتي الراجل وتضربيه بالمطوة انت. احنا نشوف واحد بقى من جيم كده ولا رياضي يكون مناسب بقى بالنسبة لنا. المشكلة معانا النهاردة بيقول أنا شاب عندي 27 سنة. اتجوزت من بنت عمي قريب. المهم أنا شغال والحمد لله مكفي بيتي والدنيا تمام، وهي كمان بتشتغل شغل يناسبها. تمام. ما حبيتش أحكر عليها ومش باخد منها جنيه من مرتبها، وعايشين حياة كويسة الحمد لله فيها تفاهم وود وكل حاجة.
وحب وكل حاجة. بس أنا لقيت ليها فرصة أفضل بكتير جدا في مجالها، وهتقبض تقريبا ضعف مرتبي. بس في الآخر تراجعت ورفضته. طب ليه رفضته ليه؟ ماشي. لاني مش هو اجاوب على السؤال. لاني مش هقدر اسمح انها يكون عندها دخل اكبر مني. انا مش باخد منها حاجة وسايبها براحتها، لكن مش هقبل تبقى هي افضل مني وانا الراجل في البيت، لان ده ممكن يعمل مشاكل كتير لما تحس انها اغنى مني، وده طبيعة اي واحدة ست. انت عرفتها منين دي طبيعة اي واحدة ست؟ يعني جبتها من الكنترول ولا جبتها منين طبيعة اي واحدة ست دي؟ صح كل ست. انا مش فاهم، انت عرفتهم كلهم ولا ايه؟ انا ما اعرفش انا بعمل صح ولا غلط، بس انا عمري ما بصيت لحد في فلوس والمسألة دي. بس هي المسألة معنوية ونفسية. طيب انا يعني هخليني معاك وهصدقك ان انت مش باصص للفلوس. وان الموضوع معنوية ونفسية. يعني هصدقك، ماشي، هعمل ان انا مصدقاك. مع ان في كلام في الاول كده كان ناشف شوية، انا حسيت ان هو شديد حبة يعني. ما حبيتش احجر عليها، ومش باخد منها ولا جنيه من مرتبها، تمام، وسبتها اشتغلت وهي بتقبض مرتب وانا ما باخدش منها ولا جنيه وبتاع. وبعدين ماشي، ما حبيتش تحجر عليها وسبتها تشتغل. طيب يعني ما حبيتش تحجر عليها دي يعني ايه؟ مش فاهمة يعني. يعني مين اللي سمح لك تحجر عليها ولا ما تحجرش عليها؟ مش معنى ان انت راجل والرجال قوامون على النساء ان هو الراجل يمنع اي حاجة والسلام، او ان هو الراجل يقول انا في ايدي اعمل وفي ايدي ما اعملش. الاهم حاجة اللي انا عايزاك تعرفه، واللي كلنا نعرفه اكيد، يعني انا بذكركم وبذكر نفسي، ان الفلوس والحاجات دي كلها تندرج تحت بند الرزق. تندرج تحت بند الرزق. ربنا كان هيرزقك خلاص، او ربنا بيبعت لك رزق في حدود 15,000 جنيه، تمام، هيديك انت 7 ويدي مراتك 7 عشان مراتك بتشتغل. وبعدين لو احنا تعاملنا مع الموضوع اكنه هو كده رزق وربنا بيبعته لنا احنا الاتنين، لو انتي قعدتي في البيت ربنا هيبعت لي نفس الرزق هيها، او احنا الاتنين نزلنا اشتغلنا فربنا هيبعت لي نفس الرزق. فده كله رزق من عند ربنا. ما ينفعش انا بقعد اتنطط بقى واتلت واقول لا ده الرزق ده مش عاجبني، ده انا رزقي قليل، ده والناس بقى اللي احنا بنسمعهم يقول لك لا ده انا مش عارف ايه ومش تمام. اوكي. وبعدين جيت بعديها بشويه قلت طب هي جالها فرصه احسن في حته تانية، وانت شفت لها كمان فرصه احسن. استنى عشان اجيب الجمله بتاعتك اللي انت كاتبها. قلت لي أنا لقيت ليها فرصة أفضل بكتير جدا في مجالها، وهتقبض تقريبا ضعف مرتبي، بس في الآخر تراجعت ورفضته. أنت اللي تراجعت ورفضته ليه؟ طب ما في رزق ربنا بعتهولنا، بعتهولك أنت أو بعتهولها هي أو بعتهولنا احنا الاتنين، ليه تراجعت ورفضته؟ عشان بس هي ما تبقاش أكتر منك؟ يعني هو المفروض او موضوع نفسية عندك، النفسية تعبانة قوي، يعني انا عايزاك تحسن نفسيتك احسن من كده. نمرة يعني حاجة مبدئية او نمرة واحد، الست اللي انت متجوزها دي يعني زي ما بيقولوا انت معاشرها يعني وكده، ومعاك في نفس البيت وفي نفس الشقة وفي نفس الأوضة وفي نفس كل حاجة، تمام، انت عارفها وعارف دماغها بتفكر ازاي وعارف نفسيتها بتفكر ازاي. فلو هي من الناس اللي لما هتمسك فلوس هتتقلب وهتتغير 360 درجة عشان خاطر هي مسكت فلوس وهتتنطط عليك، انت عارفها اكيد. فلو هي مسكت فلوس وعندها الاستعداد دون، خلاص تمام، اقولك تمام اللي انت ماشي.
ولكن لو هي ما عندهاش الاستعداد ده، طب ليه احنا نرفض الرزق عشان خاطر ان احنا نقول بس هي ما تقبضش اكتر مني وخلاص؟ عشان لو هي بقت اكتر مني نفسيتها هتتكبر عليا بقى وهتتلت وتقعد تقول لي انت بقى مقصر في البيت، وتقعد تصرف في البيت بقى وتعمل، وانا جبت بقى ومليت التلاجة وانا عملت وانت ما بتجيبش وانت ما عندكش وانت. مش كل الناس كده، مش كل الستات كده، مش كل الرجالة لما بتمسك فلوس بتتجوز على مراتاتها. بلاش نفكر بالتفكير ده. ما هو انت لما انت تقول لي كده، لما كل الستات وتجمع كده وتقول لي اصل كل الستات كده، فكل الستات لما بتمسك فلوس بتتنطط على جوازها؟ لا، في ستات أصلة، وفي ستات بتبقى فاهمة وعارفة ان ده رزق جاي من عند ربنا. فالرزق ده جاي لي انا منه 10 قروش وجاي لك منه انت 5 قروش، ولكن الرزق كله جاي لنا احنا، كله لينا احنا اجمالي كذا. فمش شطارة مني ان انا جبت انا 10 قروش ولا تقاعس منك ان انت جبت 5 قروش. هو خلاص الرزق نزل واتقسم. فبلاش ان احنا نقعد نفكر بالتفكير بتاع ان هي لو مسكت فلوس هتتنطط عليا وهتعمل وهتسوي وهتحس بقى انها بقت اغنى مني بقى فهتبقى. لا، انت عارف الست اللي معاك وعارف انها انسانة اصيلة وتعرف ربنا والكلام ده كله، لا خلاص. وبعدين عايزة اقولك على حاجة، حرام عليك ان انت تفضل سايبها شغالة وتقبض مثلا تكون عندها هي دلوقتي بتشتغل مثلا وبتقبض 10,000 جنيه مثلا، وانت لقيت لها فرصة احسن تانية، اللي انت بتقول عليها دي اللي هي هتقبض نص مرتب، ضعف مرتبك. بتقول انا لقيت لها فرصة افضل في مجالها وهتقبض ضعف مرتبي، ضعف مرتبك او ضعف مرتبها هي whatever. انما لو قلنا ان هي عندها دلوقتي بتشتغل وبتقبض مثلا 10,000 جنيه ولقينا فرصة افضل انها تقبض 20,000 مثلا، تمام، وانت ما وافقتش عشان خاطر هي ما تتكبرش عليك، وانت مش متأكد اصلا من النفسية دي ولا من الصفة دي انها موجودة فيها، يبقى انت حرام عليك اللي انت بتعمله فيها. ليه؟ علشان انت بتخفس بان هي بشغلها الارض، بتخفس بمجهودها الارض. انت سايبها بتشتغل في مكان مش مقدرها كويس، فهي بتشتغل في مكان بتاخد مثلا 10 مثلا ومثيلتها، او هي لو اشتغلت في مكان تاني مقدر اللي هي بتعمله بياخدوا 20. طب هي ليه ما تروحش تشتغل معاهم وتاخد 20 زيهم؟ فانت كده يعني انت بتظلمها لو انت فضلت عامل معاها كده عشان خاطر خايف انها لما يبقى معاها فلوس تتكبر عليك وتتغير. لو احنا كل حاجة اتعاملنا معاها بما سيكون وتوقعنا الأسوأ وتعاملنا، يبقى مش هنتعامل في حاجة، يبقى هنوقف كل الحاجات ونوقف كل الدنيا ومش هنتعامل. ليه؟ عشان كل حاجة هنتعامل فيها وهيجد فيها جديد هنتوقع الأسوأ من الآخرين. يبقى الست لو جوزها جاله شغل تاني احسن بمرتب اعلى تقول له لا ما تروحش تشتغل فيه، خليك في المرتب البسيط، عشان هي خايفه لحسن يتجوز عليها لما يمسك فلوس كتير في ايده والفلوس تكتر في ايده فيروح يدور على واحده تانية. فلو احنا فكرنا كلنا بنفس التفكير ده يبقى مش هنعمل حاجه، هنفضل محلك سر. فكر فيها تاني وشوف هي صفاتها ايه الحلوة اللي فيها، وما تحرمهاش ان هي يكون عندها دخل كويس زي مثيلتها والناس مقدرينها ومقدرين شغلها ومقدرين تعبها. جوزي طلب مني نتطلق عند مأذون ونفضل مع بعض عادي عشان اخد معاش بابا اللي مش هيقل عن 8,000 جنيه، وبيقول لي انا مش في نيتي طلاق، يبقى مش طلاق اصلا، والاعمال بالنيات. ما شاء الله يعني. ده راجل خبير. انما الاعمال بالنيات ده راجل خبير والله. ده كده وكده علشان المعاش. اوكي، هو بيقول لها ده كده وكده عشان المعاش، والناس كلها عارفين اننا متجوزين ومحدش هيعرف حاجة من الحوار ده، ولا حد خالص حتى القرايب، وبصراحة ظروفنا اقل من الزفت، ومش عارفين نأكل عيالنا حرفيا،
ولا نكسيهم ولا حتى نجيب لهم دواء. وانا محتارة اوافق ولا لأ. ال 8000 دول في الشهر هيحلوا كل مشاكلنا. طيب، يعني هو من حيث المبدأ هو مادام هو فكر في الطريقة دي كده طريقة ملتوية علشان نجيب بيها فلوس من غير ما نتعب كراجل البيت، وانا ابقى راجل مسؤول وانا المفروض ان انا اصرف على البيت دون، وهنروح نشوف السكة السهلة بصرف النظر هي سكة صح ولا سكة غلط. تمام. التصرف ده من حيث المبدأ انت كده يعني تخافي منه، لان هو ده مادام هو كده لف ودار وعمل حركات كده علشان ايه، يلا نضحك على الحكومة وناخد منها المعاش ونقول لهم ان احنا متطلقين، يبقى ممكن يقول لك ايه، يفكر في تفكير تاني ويقول يلا اضحك عليكي، انت ما فيش حاجة تثبت ان انت مراته وانتوا خلاص اتطلقتوا وانتي عايشة معاه كده وكده والناس كلها عارفة ان انتوا متجوزين، وممكن بعد كده يبقى فيه يعني يطلع عليكم سمعة مش كويسة ان انتوا عايشين مع بعد ما اتطلقتوا، والدنيا هتبقى مش ألطف حاجة. فبصي انا اقولك على حاجه لطيفه قوي، مادام هو فكر في الطريقه دي عشان هو عايز ياخد ال 8000 جنيه، انت اعملي كده فعلا، اتطلقي وخدي ال 8000 جنيه، بس اتطلقي منه فعلا وما تعيشيش معاه عشان ده راجل لا يؤتمن. يعني الحركه اللي هو عملها دي حركه فيها يعني مش قادره اقول، هي ممكن فيها نسبه غدر شويه، فيها نسبه حاجه انا عايزه الف وادور واخد حاجه مش من حقي، فممكن يلف ويدور عليك انت كمان، يلف ويدور على اي حد تاني وهلم جرة. فده محدش يقدر يمسكه من بأي طريقة. انت اعملي كده فعلا، اتطلقي وخدي 8000 جنيه واصرفي على عيالك واديله استمرة 6. يلا اشوفكم بقى في حلقة جديدة. حد بعت لنا بيقول انا عندي 28 سنة، حبيت بنت عندها 29 سنة، هي مؤهل عالي محامية وأنا دبلوم تجارة، بس أنا شغال في الكويت وفي شركة عقارات تأجير شقق وتشطيب، والحمد لله الراتب كويس أحسن من أي حد معاه شهادة. المهم البنت دي كنا بنتكلم كتير كتير جدا، حوالي سنة ونص بنتكلم ونحكي، بنحكي مشاكلنا مع بعض، واتفقنا اننا لو في اي حاجة او في اي حد عنده مشكلة يحكيها للتاني. بعد سنة ونص من الكلام بدأ الاهتمام من ناحيتها يقل جامد، وانا لو ما سألتش هي ما تسألش ابدا، وصرحتها في حد اتقدم ليكي، في حد جديد في حياتك، طيب شفت شخص مناسب، حاسة انه مناسب ليكي؟ كان ردها لا ابدا. بعدين بعد كده اختها اتخطبت، اختها عندها 23 سنة، اصغر منها، بدأت احس من كلامها بغيرة شديدة علشان اختها اصغر منها اتخطبت، قالت لي مش هعرف اتكلم معاك تاني غير لو في حاجة رسمي، وانا ظروفي ومسؤولياتي كتير، معايا 5 اخوات، ومش قادرة اتقدم رسمي، واقسم بالله اقسم بالله عايزها وشاريها ومتقي الله فيها، بس دلوقتي في حيرة، مش عارف هي اتغيرت كده ليه، وانا حاولت كتير جدا جدا انساها واتخطى علاقتنا، وانساها علشان قلة كلامها واهتمامها، وانا ببقى محتاجة اتكلم معاها وما قدرتش انساها. تمام. طيب يعني هو في ليه أنساها؟ يعني تعالى نبدأ من الآخر الأول وبعدين نروح للأول. ليه أنساها؟ أنت سألتها بتقول لها في حد يعني اتقدم لك، أنت شايفة في حد تاني مناسب، في أي حاجة؟ قالت لك لا أبدا ما فيش حد تاني. تمام. طب ليه حاولت أنساها؟ طب ما احنا نحاول ناخد خطوة. يعني أنت بتقول نرجع تاني نجيب من الأول بقى ونقول إيه، انت 28 سنة وهي 29 سنة، يعني انتوا ما انتوش لسه صغيرين، انتوا الحمد لله انتوا الاتنين كبار وعاقلين وفاهمين. تاني حاجة بقالكوا سنة ونص بتتكلموا، يعني البنت عاملة لك اكسبشن وايه، وفي كده وقت فري حلو كده هي واخداه من وقتها عاملاه لحضرتك شخصيا، وقاعدين بتتكلموا مع بعض، لو في حاجة بتتكلموا مع بعض، بتطمنوا على بعض، لو في حد عنده مشكلة بيتكلم مع التاني، ده اللي انت ايه بتقوله، وان انت مرتاح معاها وان هي مرتاحة معاك وبتتكلموا مع بعض. تمام. طيب
انت كمان بتشتغل بتقول في مكان كويس، في فرق تعليم ما بينكم وما بين بعض، ولكن هي مش حاسة بفرق التعليم دون وما ما علقتش عليه، وانت بتقول انا شغال في مكان كويس ودخلي كويس احسن من اي حد معاه شهادة عالية. طيب تمام، ما خدناش خطوة ليه واتخطبنا؟ يعني انا مش فاهمة. هي ان انت قاعدين سنة ونص بتتكلموا، البنت قاعدة بتكلمك منتظر ان انت تيجي في وقت من الاوقات تقول ايه، طب يلا نتخطب بقى، طب يلا ما دام احنا شايفين ان احنا مناسبين لبعض احنا الاتنين، ما يلا ناخد خطوة، اي حاجة. يعني سنة ونص هتسيبك اكتر من كده ايه تاني؟ يعني المفروض تقعدوا وقت قد ايه تعرفوا بعض. هي وصلت لغاية 29 سنة وانت 28 سنة، مفيش وقت تاني ان احنا نضيعه ونقعد نتكلم ونتعرف ببعض. وبعدين بينت ان هي متضايقة شوية في الوقت اللي اتخطبت فيه اختها. يعني اختي اللي اصغر مني اتخطبت يا فندم، حضرتك المفروض تيجي ولا تعمل ايه؟ ما تقول اي حاجة، انت ليه قاعد ساكت؟ وبعدين انت كنت الدنيا كويسة وقاعدين بتتكلموا مع بعض، وانت كان شهادتك اقل منها، ولكن انت كنت بتشتغل في مكان كويس ودخلك حلو وكل الدنيا حلوة. ولما جينا نتكلم في الخطوبة طلعت ان انت عندك مسؤوليات، وان انت عندك 5 اخوات، وان انت ظروفك صعبة، وان انت هي مش هتفضل قاعدة مستنية بتكلمك سنين سنين في حياتها، وبعدين في الاخر انت تشوف واحدة تتخطاها وتنساها وتشوف واحدة تانية. يعني سنة ونص المفروض احنا خلاص أهلنا نفسنا، احنا تعرفنا وعرفنا بعض، وهي عرفت انت بتحب ايه وبتكره ايه، وانت عرفت هي بتحب ايه وبتكره ايه، وانتوا عندكم حاجات كتير مشتركة ما بينكم، وفي حاجات الدنيا بدأت تبقى جميلة خلاص حلوة جدا. المفروض ناخد خطوات بقى. انت حضرتك مستني ايه؟ انا ببقى يعني نفسي افهم، هو الراجل مستني ايه؟ الست لما او البنت لما تتغير من ناحيتك، البنت عامله لك اكسبشن، في احنا قاعدين بنكلم بعض وما بتكلمش حد تاني، بتكلمك انت، انتوا بتتكلموا على انكم صحاب وخلاص وحبايب، يعني صحاب وعدت وقت صحوبية، ولا بتتكلموا قاصدين ايه يعني؟ يعني كل السنة ونص اللي عدوا دول احنا كنا حاطينهم في تحت بند ايه؟ مش صحوبية وخلاص، مش احنا قاعدين متصاحبين وقاعدين بنتكلم، وانت لما يكون عندك مشكلة تحكيها معايا، وانا لما يكون عندي مشكلة احكيها معاك، وبعدين فجأة لما حضرتك المفروض تيجي تاخد اي قرار وتيجي تاخد اي خطوة تقول لي لا انا عندي مسؤوليات. لا، مفيش حاجة اسمها عندي مسؤوليات. انت عندك مسؤولية امك واخواتك وابوك وامي المذلول وابويا الضرير والحاجات دي كلها. فجأة طلعت لما البنت قالت لك انا مش هكلمك غير لما تتكلم، غير لما تيجي تخطبها رسمي، لازم يبقى في علاقة رسمية علشان تكلمك. يعني هي لازم البنت لما خلاص هي اتكلمت عادي وهزرنا واتكلمنا واذا كانوا هما بيشتغلوا في مكان واحد بيبقى فيه اهتمامات مختلفة، انها بتجيب اكل معاها، بتجيب عصاير، بتجيب حاجات، بتعمل معرفش ايه، كل الكلام اللطيف الجميل ده. وبعدين في الاخر لما المفروض عليك ان انت تحس من نفسك وتاخد بالك ان هي المفروض محتاجة بقى ان احنا العلاقة دي نوطدها ونقول عليها ان احنا مخطوبين، وان انت تظهر في حياتها بشكل رسمي، ما تعملش انت الكلام ده من نفسك، المفروض انت اللي تقوله من نفسك، مش البنت اللي تقولك انا مش هكلمك تاني غير لما يكون في بينا حاجة رسمي. انت مش فاهم؟ يعني انت كراجل مش فاهم ان هي وصلت لمرحلة ان هي لما قل اهتمامها بيك اللي انت بتضايق منه قوي ده، ان احنا فجأة كنا بعد سنة ونص قل كلامها وقل اهتمامها؟ ما سنة ونص زهقت حضرتك، منتظرة ان انت تيجي تعمل اي يعني خطوة، تعمل اي يعني توضح وجودك، تقول انا هنا، انا هخطب البنت دي، انا البنت دي تخصني. المفروض من نفسك انت كنت تعمل الكلام ده، مش مستني هي لما تزهق ولما اهتمامها يقل ولما كلامها يتغير ولما تلاقي اختها اتخطبت الاصغر منها، ولما هي تيجي من نفسها كده بعطمة لسانها وتقول لك ايه انا مش هكلمك تاني غير لما تيجي تعمل اي خطوة رسمي. ايه بقى بعد سنة ونص؟ ايه هي مش مباح كده حضرتك؟ البنت مش مباحة حضرتك ان انت تفضل مقعدها جنبك وتتكلموا مع بعض وبعدين في الاخر تبقى تقول بتخطاها وانساها.
خلاص اصل هي عايزه نتخطب وانا مش فاضيه اتخطب دلوقتي، سنه ونص مقعدها جنبك مش فاضي تتخطب، امال انت داخل تكلمها ليه؟ داخل مقعدها جنبك ليه لما انت عندك 5 اخوات؟ خليني معاك، خليني معاك. انت راجل عندك مسؤوليات، وعندك بتصرف على ابوك وامك، وعندك مسؤوليات 5 اخوات، داخل تعلق بنت الناس جنبك وتقعدها جنبك سنة ونص ليه؟ لما انت عارف ان انت عندك مسؤوليات. ما نعملش كده بقى، راجل بقى ومحترم، يبقى ما تقعدش البنت جنبك. خلاص لما هي تكلمك تيجي تبعت لك كده شات وتقول لك انا ازيك عامل ايه وبتاع، مش اقول لها انا عندي مسؤوليات، عندي 5 اخوات ومش فاضي دلوقتي ان انا اقعد اتكلم مع حد واعلقك جنبي، انا مش عارف هبقى جاهز امتى. هي بقى لو مسكت فيك وقالت لا انا هكمل معاك زي ما تيجي تيجي، وتبقى هي حرة تشرب بقى اللي هي اختارته. انما ان انتوا قاعدين تتكلموا مع بعض وهي تسأل وانت تسأل عليها وهي تسأل عليك، واتفقنا ومرتاحين مع بعض، ولما يكون في ما بيننا مشاكل نتكلم مع بعض، واتفقنا ان احنا لما حد يكون عنده مشكلة يقولها للتاني وكل الكلام اللطيف الظريف ده. وبعدين في الاخر لما خلاص بدأت تتغير وزهقت هي من الانتظار وانها منتظر ان حضرتك تيجي تتكلم او تيجي تخطبها او تيجي تقول اي حاجة، وانت ما بتعملش الكلام ده، يبقى خلاص هي اتغيرت. فانا مش فاهم هي عملت كده ليه. القصص الغريبة دي يا جماعة أنا يعني بحس إن أنا بقف عاجزة قدامها، مش فاهمة الناس بتفكر إزاي. يعني فجأة الناس اتغيرت لهذه الدرجة، وتفكيرها اتغير 90 درجة إنها. طب يلا تعالوا نشوف. حد بعت لنا بيقول السلام عليكم، متجوزة، أنا متجوزة ومعايا طفلين ماشي. جوزي إنسان محترم وأخلاق وبيحبني، وبيحب بيته وعياله، ومش بس مشكلته إنه مؤخرا بقى دايما شايل هم الدنيا فوق دماغه، وعلى طول مهموم على أبسط حاجة. هو بيشتغل بس دخله ضعيف، ومش عايز يطور نفسه أو يشتغل شغل تاني بالليل علشان يحسن الدخل بتاعه. يعني قليل الحيلة زي ما بيقولوا. أنا لسه عندي 30 سنة، واللي قدي لسه ما اتجوزوش، ومش عايزة أظلمه ولا أظلم نفسي معاه. طول العمر أنا نفسي أعيش حياتي حلوة، لأن حياتي بقت مملة قوي، ما فيهاش جديد ولا وكلها بقت هموم وقرف من المصاريف والدراسة اللي هو مش قادر عليها خالص. حتى صاحبتي بتقولي في واحد معجب بيكي وشاف صورك معايا وزعل قوي لما عرف انك متجوزة، تمام. وكان لسه فاكرك بنت لاني شكلي لسه صغيرة، وقال لها انه بيدور على عروسة لانه طلق مراته، ومسافر السعودية، وقايل لصاحبتي تشوف له عروسة، وهو مش هيغرمها أي حاجة، وهتسافر له وتعيش معاه هناك. وهناك طبعا العيشة حلوة قوي، سفر وفسح، وهو شريك هناك في شركة. ده اللي عرفته منها. بس طبعا أنا ضحكت لها وقلت لها هنشوف له حد، بس والله كلامها مأثر فيا، وقلت ليه حظي ما كانش وقعني في واحد زي ده من الأول. مش عارفة أعمل إيه بجد، هل حالتي دي واللي حكيته سبب قوي للطلاق، ولا هيبقى فيه ظلم؟ أنا طبعا مش هسيب عيالي يتبهدلوا معاه، وأكيد هشوف حل ليهم، بس باخد رأيكم وبفضفض معاكم علشان تعرفوني الصح والغلط من غير ما أجي على نفسي ولا تظلموني. ماشي، بصي القصة فيها يعني عارفة كان بيقولوا ايه، انا ما بحبش المهاترات، القصة فيها مهاترات كتير. انا ما بحبش المهاترات. انتي بدأتي قصتك بتقولي انا متجوزة وعندي طفلين وجوزي انسان محترم واخلاق وبيحبني وبيحب بيته وعياله. حلو قوي كل الكلام ده، بس مشكلتنا الفلوس.
دخله مش كويس وما بيقضيناش، واحنا ما بنعرفش نكمل بقية الشهر. وي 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 مشكلة المصريين يا حبيبتي دي كلها، دي مشكلة ناس كتير جدا، مش مشكلتك لوحدك. المشكلة اللي انتي بتتكلمي فيها دي مشكلة ناس كتير جدا، مش مشكلتك لوحدك. وهذا لا يدعوكي انك تقولي ايه اسيب المركب ونط. انا مش عاجبني الوضع، وانا متجوزه بقالي كام سنه، ودلوقتي انا عندي 30 سنه، وفي غيري كتير لسه ما بدأوش حياتهم، في غيرك كتير لسه مش لاقيين الراجل اللي انت بتتكلمي عنه ده، اللي هو بيحبك وبيحب بيته وبيحب عياله وبيصرف على البيت. في غيرك لسه مش لاقيين الكلام ده. فانت احمدي ربنا ان انت عندك ده اصلا، يعني نحمد ربنا على اللي موجود اصلا، وبعدين ندور على اللي مش موجود. اللي مش موجود ايه؟ شوية فلوس. طيب نقعد نتكلم مع بعض، احنا عندنا نقص في الحتة الفلانية، البنود دي بنود اساسية ما ينفعش ان احنا نكنسلها. طب هنعمل فيها ايه؟ طب هنشوف شغل تاني بعد الظهر. طب اساعدك ان احنا ننزل اعلانات ندور على شغل. طب نعمل كذا، طب نسوي كذا. تنحرريه، يعني تتكلمي معاه اكتر من مرة ان انتي تسعى في شغل، تشوف حاجة حتى من البيت علشان ما تبقاش مجهدة عليك، علشان برضو انت تبقى معانا ما تبقاش سايبنا. لو في حاجة ليك انتي من البيت برضو تبقى حاجة لطيفة، اعمال كده، اشغال 3-4 ساعات بارت تايم او حاجات زي كده، تمام. ولكن ان احنا نسيب المركب ونقول لا احنا لا مش عاجبنا الكلام ده كله، وهو ما بيصرفش على البيت، وانا حياتي بقت قرف وبقت مملة وبقت وانا عايزة اقفل القصة دي واروح ابدأ قصة تانية. الموضوع ده كله ما كانش فيه مشكلة، وممكن يكون كان معدي مرور الكرام، ولكن لما اتفتح الزرار التاني بتاع القصة الجديدة اللي حكتها لك صاحبتك، ده قوم حاجات جواكي كده، وصح حاجات ما احنا مش لطيفة، مش ألطف حاجة في الحياة. انتهاز الفرص، في فرصة قدامنا دلوقتي عايزين ننتهزها، عشان صاحبتك قعدت معاكي وقالت لك ده في واحد شاف صورك وانا بقلب في التليفون كده، وقال ازاي دي اتجوزت، دي شكلها أمورة قوي، شكلها صغيرة لسه مش باين عليها سنها، ازاي دي متجوزة؟ وكان ممكن عايز يخطبك او عايز يتجوزك، وهيسافر وعنده شغله بره، واحنا هنسافر وهنتفسح طب ولادك؟ القصة بتاعتك اللي انت بدأتيها من كام سنة، من 5-6 سنين ولا من 10 سنين، في أطفال وفي طفلين، وفي حياة قائمة، وفي واحد بيحبك وبيحب بيته وبيحب عياله وبيصرف على البيت وماشي والدنيا ماشية، عشان حاجة صغيرة، أو عشان احنا مش عارفين نكمل بقية مصاريف الشهر، أو عشان احنا اه اتفرجي على الدنيا وشوفي في مشاكل ايه تاني أكبر. انت لسه دماغك صغيرة لدرجة ان انت عشان احنا في بندين 3 مقصرين فيهم ومش عارفين نكملهم، فخلاص يلا نقفل العيشة دي ويلا نروح نعيش عيشة تانية. في واحد بقى ليه يا رب ما بعتليش ده من الاول، وكنت اتجوزت واحد عنده فلوس وبيسافر وبيعمل وبتسوي وعنده شركة، وكنت هتلاقي معاه مشكلة تانية اكبر لو كنتش تقدري عليها. وانت فاكرة اما هتسافري معاه هتتجوزي اطفي؟ تعالي نجرب كده، يلا نطفي الزرار ده، يلا نتطلق دلوقتي، نتطلق ونروح نتجوز راجل تاني، المسافر الجميل اللطيف اللي مطلق مراته. على فرض انه رضي بيكي، على فرض انه هو رضي بيكي بعد ما انت اتطلقتي من جوزك عشان خاطره. انت هتطلقي عشان تتجوزي واحد تاني عينه منك، ولما بصلك وشاورلك كده وقالك يلا نتجوز وبتاع، فقلتي له يا ماشي، عن طريق صاحبتك اللي اتفرج على صورك معاها، عن طريق الخطأ، عن طريق ان احنا مش واخدين بالنا بالصدفة كده وبمحض الصدفة على اساس نصدق الكلام ده، على اساس ان احنا هنصدقك يعني، وان انت تمام اوكي، قصة ما تخش على عيل صغير. تمام، خلينا نكمل، خليني معاكي. يلا نطفي الحكاية دي، نقفل الحكاية دي. قصة في راجل وفي عيلين طفلين هنقفل عليهم ونروح نشوف قصة تانية. هتعملي ايه في عيالك؟ هل انتي متوقعة ان الراجل اللي طلق مراته وسابها ده هياخدك بعيالك؟ اذا كان ابوهم مش قادر على مصاريفهم اذا كان ابوهم مش قادر على مصاريفهم،
الراجل الجديد ده هيقولك ايه؟ لا سيبي بقى عيالك لجوزك واحنا بقى نبقى خفاف لطاف ظراف كده نسافر احنا. هترمهم له؟ ارمهم له ويلا نسافر بقى. يطلع بقى بره بتاع نسوان، يطلع بقى معرفش بتاع ايه، يطلع معرفش ايه، يطلع ان هو بقى متجوز صاحبتك. يطلع زي ما يطلع بقى بره. هتقابلي بقى اللي انت هتقابليه. بصي دي بقى بطيخه هتتفتح بقى بره مصر. لما تسافري وتتفسحي وتتبسطي وتاخدي لك يومين كده لطاف ظراف، هتصحي بقى على الكابوس اللي ايه، الجميل. الحياة ما بتتعش كده، الحياة ما بنفكرش فيها كده. مش انا دلوقتي مظلومة في حتة معينة، طب لا خلاص انا مش نافعني الكلام ده كله، يلا اقفل على الحياة دي ويلا نشوف حياة تانية. ما انت عندك مميزات كتير جدا حلوة. عندك انسان محترم، عندك انسان يعرف ربنا، ما عندكيش واحد خاين، ما عندكيش واحد حرامي، ما عندكيش واحد بيسرق، ما عندكيش واحد بينهب، ما عندكيش واحد مختلس. ان مش اول حاجه تحصل او اول مشكله تحصل او احنا اتكلمنا معاه مره واتنين وتلاته ما جابتش النتيجه، طب يلا نجري بقى. كنا عايشين مع بعض في الحلو، وبعدين احنا دلوقتي عايشين حاجه ما تعتبرش مر كمان حتى، يعني ما تعتبرش حاجه. هو الراجل بيشتغل وفي دخل ولكن الدخل مش مقضينا. ممكن بكذا طريقه نقدر نظبط الدنيا دي، ان احنا نقلل مصروفات في بنود معينه ونعوض بيها البنود المهمه دي. من ناحية تانية نساعده ان هو يلاقي شغل تاني كويس، نشوف شغل تاني بعد الظهر، نعافر ونلحلحه في الحتة دي شوية، نزن فيها مرة 2 3 4 10 20. ما ت... ما ت... ما ت... ما تعزيش مجهودك ان انتي توفري مجهودك وانا خلاص قرفت وتعبت من العيشة المقرفة دي، بس عندك استعداد تعيشي في عيشة تانية وعيشة السفر. والراجل اللي دخل حياتك فجأة عن طريق صاحبتك ده هو ده اللي شايفاه طوق النجاة بالنسبة لك؟ الانتهازية دي انا ما بحبهاش، ولا اي حد اكيد بيحبها. اصل هو كمان ما هو جوزك لو بيفكر بنفس التفكير ولا الانتهازية دي، ما هو لو لقى واحدة تصرف عليه كان قال لك يلا بالسلامة انت وعيالك، وتدوري بقى انت تربيهم ازاي وتعمليهم ازاي، ويلا شوف حياتي انا راخر، واطفي بقى الزرار ده راخر وافتح زرار تاني جديد. لو احنا كلنا هنعيش بهذا المنطق وبنعيش منطق الانتهازية، ان انا كل واحد يجيلي انا اتجوزت من 10 سنين او كذا، ودلوقتي جات لي فرصة كويسة ان انا اجري. لو جوزك جات له فرصة كويسة انه يجري هيجري، لو انت جات لك فرصة كويسة ان انت هتجري، وبعدين العيال هي اللي تتسوح في النص. فما ينفعش. انت ما عندكيش حاجات زي ما بيقولوا اسباب جوهرية انت بتقولي ان الاسباب دي معايا للطلاق او لا، تؤهلني للطلاق او لا. لا الاسباب دي ما تؤهلكيش للطلاق. الاسباب اللي انت ذكرتيها دي ما تساعدكيش على الطلاق. ما تفكريش في الطلاق خالص. الانسان اللي معاكي انسان كويس، انسان محترم، انسان يعرف ربنا، بيشتغل وبيصرف على البيت. في تقصير شوية، التقصير ده يتحل، ولكن مش حله ان احنا نقفل العيشة دي كلها خالص ونطفي الزرار ده ونروح نفتح في الزرار جديد ونروح نفتح حياة جديدة في حتة تانية. يا عالم هتقابلي فيها ايه؟ انا متجوزة بقى بقالي تقريبا حوالي 6 شهور، ولسه ما حصلش حمل ولا حاجة، لان جوزي قعد معايا شهر وسافر، وانا كنت بصراحة قاعدة لوحدي وبيبعت لي مصاريفي في الشهر 4000 وبيبعت لمامته 3000. اوكي. بس انا زهقت من القعدة لوحدي وهو مش عايزني انزل اشتغل. ماشي، مش عايزني انزل اشتغل. انا كنت شغالة قبل ما اتجوز وكنت بحب شغلي جدا، وكان مرتبي كويس جدا جدا، وجهزت منه نفسي، ولاني كان وقتها بابا متوفي. انا اتكلمت معاه وقلت له ان انا هجيب اخواتي يقعدوا معايا شوية في الشقة علشان انا بزهق، علشان اعالج الزهق يعني اللي انا فيه. لاني مش بخرج ومش بروح في اي حتة غير اني بروح عند ماما في مرة في الاسبوع. هو وافق على كده. المهم ان اخواتي جم وقعدوا معايا اسبوع. اللي انا بسأله دلوقتي السؤال بقى اللي انا بسأله دلوقتي هو
بيبعت لي مصاريف كل شهر، فأنا بعت له قلت له إنه يزود المصاريف شوية علشان على الأقل أعرف أضيفهم. لقيته بيقول لي إن هم مش ملزومين مني، وقال لي ظبطي انتي أمورك تمام كده. طبعا أنا اتضايقت جدا من طريقة كلامه، وقلت ازاي يعني المفروض ان هم قاعدين في بيتك يبقى هم ملزمين منك. انت زي ما بتبعت لمامتك علشان هي قاعدة في البيت معانا لوحدها، المفروض تبعت علشان اخواتي قاعدين معايا، وده كمان تعويض عشان انت رافض ان انا انزل اشتغل. لقيته هو بيقول لي لا مش هقدر ابعت اي حاجة ومفيش زيادة. فدلوقتي انا بعت لكم على اخد رأيكم علشان تقولولي الصح من الغلط، يمكن انا اكون فاهمة غلط. انا بسألكم دلوقتي، هو فعلا كده هو بخيل ومستخسر ان هو يبعت فلوس علشان اخواتي، ان انا اضيفهم، وان هو عايز يمشيهم بس بالطريقة يعني؟ يا ريت تقولولي اتصرف ازاي. هقولك، هي يعني المشكلة عندك مش في ان انتي يعني انتي سؤالك بتقولي انا عايزة اعرف هو بخيل، هو انا فاهمة غلط، هو فاهم صح، الدنيا مش احنا مش فاهمين بعض، الدنيا مش مظبوطة. هل هو بخيل؟ يعني لا، من الكلام اللي انتي قلتيه هو مش بخيل. هي القصة كلها مش في قصة ان احنا مين بخيل بيلم الفلوس ومين مش ومين عايز يصرف. المشكلة مش ان هو بخيل وعايز يلم الفلوس وانتي عايزة تصرفي كتير، مش هي دي المشكلة. المشكلة ان احنا عندنا مشاكل من قبل الجواز، او حاجات من قبل الجواز احنا ما اتكلمناش فيها. يعني احنا كان المفروض يبقى في عندنا ترتيبات كتير جدا قبل الجواز نتكلم فيها، واضح ان احنا ما اتكلمناش فيها. انتي قلتي انا اتجوزت خلاص وبقالي 6 شهور متجوزة، قعد معاكي شهر واحد وسافر. طيب انتي كنتي بتشتغلي وشغلك كان كويس جدا جدا، يعني على كلامك انتي بتقولي شغلك كان كويس جدا جدا، وانتي كمان ومرتبه كان كويس لدرجة ان انتي يعني جهزتي نفسك منه لان باباكي كان متوفي. طيب لما انتي حابة الشغل وحابة ان انتي تكملي في قصة الشغل دي، ليه ما اتكلمتيش معاه من قبل الجواز وقلتي انا عايزة افضل اشتغل والموضوع ده يفضل مكمل، ونظرا لان انت هتسافر يبقى انا انزل اشتغل عشان يعني الزهق اللي هيحصل اللي هو جه اللي جه معانا كده كده اوريدي دون كنا لقينا له حل من قبل ما يحصل. يعني انت خلاص انت حد متعود على الشغل ونزلتي اشتغلتي، فاكيد يعني اكيد كنتي حاسبة الحسبة وفاهمة ان انتي هتتجوزي وقته وشوية وهو هيسافر، فالموضوع هيبقى ان انتي الاول كنتي مع اهلك، دلوقتي هتبقي لوحدك خالص، مفيش حد بقى يعني، ولا اخواتك ولا الكلام ده كله. فكان المفروض من الاول ان احنا نعمل الترتيبات دي ونتفق الاتفاقات دي. بغض النظر عن كمان كل الاتفاقات دي كلها، احنا واضح ان احنا مثلا متجوزين جواز ما هو يعني مفيش حب، مفيش يعني جواز صالونات زي ما بيقولوا مثلا او حاجة زي كده، لان انتي مادام انتي عارفة ان هو مسافر كان المفروض هيبقى فيه ترتيبات ان انتوا انا هتحمل شوية عشان خاطر هو مسافر، هو هيتحمل شوية ان هو يسافر لوحده ومش هياخدك معاه، فالدنيا كل واحد هيشيل شوية. فانتي لا انتي عايزة تشيلي شوية ولا هو، وهو خلاص وهو متشبث برأيه. الحاجات دي بتتاخد بالاتفاق، مش بتتاخد بان احنا هو رأيه كذا وانتي رأيك كذا واحنا خلاص وقفنا في النص احنا الاتنين وما عندناش بقى لا تراجع ولا استسلام يعني ما ينفعش، لازم يبقى في سنة مرونة في الحياة علشان الدنيا تمشي. فاحنا عندنا كذا مشكلة، عندنا انتي ما كملتيش في شغلك ليه؟ طيب لما قعدنا في البيت خلاص لقينا عندنا وقت زهق كبير ووقت فاضي كبير، كان ممكن نطلع اي حاجة نعملها مشروع او اي حاجة نعملها من البيت، ما فكرناش في ده. طب نجيب اخواتي ونجيب اهلي يقعدوا معانا، تمام. عشان ابقى صريحة معاكي في حتة اهلك دي، لو هو مثلا اهلك بيجوا مثلا مرة في الاسبوع، مرتين في الشهر، ما يعني او مرة في الاسبوع 4 مرات في الشهر او حاجة زي كده، دي مثلا ممكن هو ملزم بيها. ولكن قاعدين معاكي طول الاسبوع، هو مش ملزم بكل ده، مش ملزم يضيفهم طول الوقت. لان احنا دلوقتي بنتكلم في ان احنا
مثلا الطبيعي علشان اقرب لك الوضع اكتر، الطبيعي ان انت مثلا الراجل بيتجوز البنت وهو بيسافر واتيفر بقى، هم متفقين ان هي هتحصله بعد شويه لغايه اما يجهز لها ورق او يجهز مكان والكلام ده، او هي هتفضل موجوده هنا في مصر. الطبيعي ان هي بتقفل شقتها وبتروح تقعد عند اهلها تاني، فمش هتبقى هي اللي مضايفه اهلها عندها. تمام. لما بترجع بقى هي تقعد تقفل شقتها وتروح تقعد عند اهلها تاني، الطبيعي اللي بيحصل ايه في موضوع الصرف دون، بيحصل ان هي لما بترجع تقعد مع اهلها تاني بتدفع مصاريفها الشخصية، يعني اكنها هتجيب اللي في بيتها اكل وشرب وهتقف تطبخ وتعمل ويه والكلام ده كله، ولكن هي مش هتعمل الكلام ده، هتروح تقعد مع اهلها علشان يونسوها وبدل ما تبقى قاعدة لوحدها وكمان بتبقى مطمع، وكمان بتبقى في مشاكل كتير. انت دلوقتي قاعدة مع حماتك، واضح ان حماتك موجودة معاكي في نفس الشقة او في نفس البيت او في حاجة زي كده، وانت بقى من كتر الفضا بدأتي كمان تركزي ان هو بيبعت لمامته كذا وبيبعت لك انت كذا، فطب ما يبعتش ليه لاخواتي عشان اخواتي قاعدين معايا، ما هم قاعدين في بيته وملزمين منه وهو لازم انت تضيفيهم والكلام ده كله. انت كبرتي الموضوع ووديتي يعني ورحنا المواضيع كتير جدا، نقط كتير جدا عايزين نحلها ومش هي دي المشكلة، يعني كبرنا الموضوع ورحنا لنقط كتير جدا فتحناها ومش هي دي المشكلة. مشكلتك انت الزهق، انت قاعدة زهقانة لوحدك مش لاقي حاجة تعمليها، يبقى يا اما تشوفي حاجة تكوني بتعرفي تعمليها من البيت وتسوقيها، ترجعي تكلميه تاني في الشغل وترتبي معاه ان هو لازم يبقى يوافق علشان انتي تقضي الوقت اللي انتي قاعدة في البيت زهقانة متضايقة لازم تعملي فيه حاجة، فيجي على نفسه شوية وانتي تيجي على نفسك شوية والدنيا تمشي. لو سمحتوا أنا خاطب بنت وعرفت إنها بتحب أكلة خفيفة في حدود 1500، وده بالنسبة لي غالي جدا برضو، لكن جبتها ليها 3 مرات. الفكرة إن بقت تطلبها كذا مرة، بقينا من فترة وأنا بقول أي حجج علشان أهرب من موضوع إن أنا أجيب الوجبة دي، لكن السبب الحقيقي إنها غالية عليا وهي عارفة إنها غالية. يعني لو فرضنا جبتها ودخلت بيها البيت لوحدها مع واجب الزيارة، واجب الزيارة اللي أنا باخده معايا بخشلي كده في 2000 جنيه مثلا، وأنا مرتبي كله يدوب أصلا لدرجة كله يدوب أصلا لدرجة إني أوقات مش برضى أروح علشان مكلفش نفسي وأجيب زيارة، والمصاريف مش بخل لكن بسبب الظروف، لأن في العادي باخد واجب زيارة في حدود 600 جنيه في المرة، فمش عارف بجد هل أقول لها إن الحاجة دي اللي هي بتحبها غالية عليا بالنسبة لي وكفاية مرة كل فترة، ولا أطنش وخلاص وأجيبها وخلاص. يعني لو ممكن تقول عليا بخيل، ممكن تقول عليك إن أنت بخيل، تمام. مش عارف ازاي انظم الموضوع ده معاها، يا ريت حد يقول لي اعمل ايه. هو يعني قصة ان احنا يعني هي بتحب حاجة وانت بتجيبها لها علشان خاطر انت عرفت ان هي بتحب وجبة معينة هي طلبتها وانت عرفت ان هي بتحبها وبتجيبها لها، دي حاجة حلوة منك. قعدت اكتر من مرة تجيبها وتزنق نفسك ولغاية 3 مرات انت قلت جبتها وهي كل مرة بتطلبها، فانت بتحاول تزنق نفسك وتجيبها، دي حاجة برضو جميلة منك تحسب لك، تمام. بس احنا مش هنعيش حياتنا على طول كده، يعني مش هنعيش حياتنا في ان احنا على طول مزنوقين ونضطر ناخد من بند الفلاني ونوفر من هنا عشان نعمل هنا. هي لازم تبقى فاهمة انت دخلك عامل ازاي، يعني انتوا ليه ما كلمتوش مع بعض في ان انت مرتبك كام وان انت هتعيش ازاي بعد الجواز وان الدنيا هتبقى عاملة ازاي. هي لازم تبقى فاهمة الكلام ده، ما ينفعش ان انت اوكي ممكن تزنق نفسك مرة و2 و3 عشان خاطر تعمل واجب حلو قدامها وتظهر ان انت انسان كويس، دي حاجة حلوة منك، بس لازم بعد كده تفهمها علشان هي تبقى فاهمة الوضع عامل ازاي. ما ينفعش تسكت وخلاص وتيجي على نفسك وتكمل هذا الوضع على الوقت اللي فاضل تكمله بنفس النمط، علشان هي لازم تبقى فاهمة الدنيا بعد كده تبقى ماشية ازاي.
مش هينفع ان انت تفضل ما تقولهاش وبعد الجواز تفاجئها بالايه، لا ده الوضع بتاعنا ما يسمح لناش ان احنا نجيب الوجبة دي. هي ممكن تكون في بيت أهلها مثلا باباها يعني طبعا هو أكبر منك وأكيد يعني الفرق المادي ممكن يكون مختلف، ممكن ده بيبقى عندهم مثلا في البيت ان هم بيجيبوا الوجبة دي عادي. فهي لازم تبقى فاهمة ان لما تخرج من بيت باباها وتروح بيت جوزها الوضع هيختلف. باباها كان بيصرف بالوضع الفلاني، جوزها هيصرف بوضع تاني على حسب دخله، وهي لازم تعرف ده. فما ينفعش تسكت، وما ينفعش كمان ان انت تفضل تزنق نفسك وتجيبها كل مرة بطريقة ما علشان خاطر ما تحرجهاش. اوكي انت عملت ده مرة واتنين وتلاتة، تمام، حاجة كويسة. كل ما يجي عندك فرصة تعملها خلاص، انت مادام عارف ان هي بتحب الوجبة دي وانت تقدر تعملها كل فترة، ابقى اعمل كده. ولكن لازم تعرفها وضعك المادي علشان هي تقدر تنظم نفسها عليه. كمان بلاش قصة ان انت تسكت وما تقولهاش، ما تسيبلهاش الموضوع مفاجأة علشان هي لازم تبقى فاهمة الدنيا ماشية ازاي، عشان اصلها ممكن تبقى فاهمة ان انت تقدر تجيب الوجبة دي، وان انها تخرج من بيت باباها هتعيش في وضع بقى يعني زي الوضع بتاع بيت باباها واحسن كمان. انت ممكن تكون بتخش يعني بزيارة اوفر، بتقول انا كل مرة بدخل بجيب حاجات ب600 جنيه واكتر. فلو هي حاسة او يعني شوية حاطة في دماغها ان هي الوضع المادي بالنسبة لك ممكن انها تكمل بعد الجواز انها تعيش بنفس الوضع زي ما هي كانت عايشة في بيت باباها، لازم تتكلم معاها في الوضع ده، وان انت تعرفها وضعك انت المادي ايه علشان ترتب نفسها عليه. اهلا بيكم بقى في الاجواء الاكثر شتويه. قولوا لنا عندكم درجه الحراره عامله كام؟ في معانا قصه جديده. حد بعت لنا بيقول انا خطيبي اتوفى من 2 سنين. كان جاي لنا البيت زياره وعمل حادث. كان بيشتري حلويات للزياره، هو وحيد امه وجارنا كمان، وانا كنت بحب امه وبحبه جدا. بس هو خلاص راح للي خلقه 2 سنين دلوقتي. كل ما حد يتقدم لي أمه تروح لأهله وتقول لهم دي أدمها أسود. يا لهوي. دي أدمها أسود وهتجيب أجل ابنكم. وفعلا الناس بتخاف وما بتكملش. أوكي تمام ماشي. وفعلا الناس بتخاف وما بتكملش. انا دلوقتي عندي 28 سنة ومش عارفة اتجوز وافرح زي اي بنت. انا مقدرة حزنها على ابنها، لكن انا فين وذنبي ايه؟ بتقولي لو ما كنتيش طلبتي منه الحاجات اللي كان راح يشتريها لك كان زمانه عايش وشايلة ولاده. لا دي امه راحت في حتة تانية، يعني هي ربنا معاها، ربنا معاها. ماشي. انا تعبت وماما بتقولي استحملي يمكن ربنا ياخدها. استحملي ده ماما كانت مامتك انتي كمان رايحة في حتة. استحملي يمكن ربنا ياخدها وتحصل ابنها من كلامها علينا. بفكر اروح اتكلم معاها وخايفة تبهدلني. انا مش عارفة اعمل ايه. طيب تمام. لا بصي، هو يعني خطيبك اتوفى من 2 سنين، توفى بان انتي طلبتي منه حاجات هو يروح يجيبها، او هو راح يجيب لنفسه حاجة، او راح يجيب لأمه حاجة. كل ده سبب، يعني كل دي اسباب. هي ما هي الا اسباب علشان الانسان يبقى فجأة في مكان وفجأة يروح مكان تاني. فكل اللي بيحصل دي اسباب ملهاش دعوة بقى انت اللي طلبتي منه او امه اللي طلبت منه او هو راح يجيب لنفسه حاجة او كان هيجيب حاجة في شغله او اي حاجة من الحاجات دي. كل دي اسباب. طبعا هي امه متأثرة شوية طبعا بالوضع، هو وحيد امه انت بتقولي، فهي واضح انها هي سافرت بقى، راحت في مرحلة تانية خالص. حزنها عليه والحاجات دي بدأ يوديها في حتة مش صح.
لدرجة انها بدأت تقول عليكي كلام مش كويس وتحذر اي حد يجي عريس ليكي او حاجة زي كده. عايزة اقولك كمان ان الناس اللي بتسمعها دي يعني ما بتكملش زي ما انتي بتقولي. ده انتي ربنا نجدها نوسة منهم، يعني اذا كانوا هم بيفكروا بالطريقة دي وبيفكروا بالتفكير ده، فيبقى احسن لك ان انتي ما كملتيش معاهم، مش ان هم ما كملوش معاكي. يعني ده احسن لك انتي، مش احسن لهم هم، واخده بالك؟ لانه الناس اللي بتفكر بالطريقة دي ما الواحد يعني ما يعاشرهاش احسن. ماما بتقولك اصبري يمكن ربنا ياخدها. لا اصبري يمكن ربنا يهديها. عايزه اقولك في كل الحالات انتي نصيبك اكيد متشلك وهيجيلك. فبصرف النظر ان يعني الناس اللي ما كملتش معاكي عشان سمعت كلامها، ما كانتش هتكمل معاكي عشان اي حاجه هتتقال عليكي والسلام، او عشان اي حاجه هتحصل في النص هتوقف الموضوع. فدي ناس ما كانتش جادة اصلا وما كانتش كويسة انها تكمل معاكي. فما تزعليش عليهم وما تفكريش ان انتي مش هتفرحي، لا ان شاء الله يعني الفرح اكيد يعني منتظرك، واكيد في حد كويس ربنا شايلهولك وهتفرحي ان شاء الله. بس اصبري وهيجي انسان كويس. برضو اصحابنا وحبايبنا في الكومنتات يكتبوا لنا رايكم ايه، وما تنسوش بقى تعملوا لايك والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا كل القصص اللي معانا. اشوفكم في حلقة جديدة. باي باي.